بسبب مخالفة بسيطة من أحد الأشخاص. الشرطة الصينيين كمشوا أحد أخطر المجرمين في الصين. هيدا السفاح الصيني اسمه غاو تشينغيونغ. من عام 1988 لحد عام 2002 شمال الصين كانوا عايشين تحت رعب حقيقي. غاو كان يقتل كل امرأة والفتاة تلبس لون أحمر. قتل 11 امرأة والفتاة بهي الفترة. جرائمه كانت وحشية. قبل ما يقتل امرأة او الفتاة كان يغتصبهم ويقطع ايديهم وأذنيهم وكل شيء اللي بيخطر ببالكم، وبعدها يقتلهم بالسكينة ويحرق جثتهم. كان يعمل هيدا الشيء كل فترة وفترة وبعدها يختفي، والشرطة لا بيعرفوا وشه، ما بيعرف عنه شيء نهائيا، بس الآثار الDNA اللي كان يتركها في مسرح الجريمة. غاو دوخ الشرطة الصينية لمدة 28 سنة، ولكن في عام 2016 الشرطة الصينية كمشوا أحد الأشخاص لأنه كان متهم بأحد القضية السرقة. فالشرطة طلبوا منه تحليل DNA مشان يتأكدوا أنه مشان ما نظلم هيدا الشخص. هون كانت الصدمة أول ما شافوا تحليل DNA لهيدا الشخص. طلع أنه DNA لهيدا الشخص بيشبه جزئيا DNA للقاتل غاو اللي حير الشرطة الصينية لفترة طويلة، وهيدا الشخص كان بيقربوا للغاو. بسبب هالتشابه الشرطة طلبوا من العيلة او من العشيرة يعملوا فحوصات DNA واحد ورا واحد لحد ما وصل لدور القاتل غاو. فالشرطة اول ما اخذوا DNA للغاو وراحوا طابقوا بمكان الجريمة او الاماكن الجريمة شافوا تطابق 100%. رجل عادي بيشتغل في محل بقالة وفاتح محله بنص السوق ومو كانه عامل شيء، فقبضوا عليه وفي عام 2018 صدروا عليه حكم اعدام. وليش كان عم يقتل النساء والفتيات اللي بيلبسوا لبس احمر؟ غاو ما كان يجاوب على هيدا السؤال، وب3/1 عام 2019 اعدموه. وهيك الشرطة الصينية خلصوا حالهم من اعمق واكبر القضية اللي واجهوها بحياتهم. بس تقدروا تلاقوا هيدا الايموجي